التلميذ ما يعرفش يقرأ ما يعرفش يريفز. ملي صغار يقولوا لنا خذ الباك وارتاح. أنا نشوف أنه الجملة هذه صحيحة. أي حاجة تحب تعملها في حياتك لازم تحط مقاييس للنجاح. كيف نوصل للنقطة هذه نقول نجحت؟ أنا من النقاط اللي نعتبرها مهمة هي سمعت فما حاجة اسمها فوتوشوب، لقيت توتوريالز، يلا خلينا نشوف كيفاش دروس تعليم فوتوشوب، نبدا نتعلم، نعدي سوايع وانا نشوف نكتب 3 كلمات 4 كلمات، نلقى توست كل تستنى فيه، نلقى تلامذة يريفريشيو في الباج كل يوم، برشا جيمات برشا انتراكسيون، العباد تعرفت بالكلمة هذيك اللسان. علاش هذايا اسباب خاصة القرب من التلامذة. انا وقت اللي تبدا تلميذ باش تحكي بلغة نتاع التلميذ، وقت اللي يحسوا الامباثي يحسوا التعاطف، تقول له انا الصوت نتاعك، انا صوت التلميذ تونسي، انا نعاون فيك على حاجة هذية. وخاصة زاد الجملة اللي انت حاطتها في البايو نشحت اللي هي I'm changing the world through my laptop. TNN Talks بودكاست. اوكي مرحبا سي ريان. وبيك يا سيدي. اللي ما يعرفش ريان معروف ومعروف بالكدا ابا مش معروف بريان، معروف بحاجه اخرى. انا هاك فاش نقول على حاجه اخرى باش نسالك سؤال واحد نحضر فيه من الصباح وعندي قضيه نحب نساله لك. فما قرايه غدوه؟ فما قرايه غدوه شنو السؤال العجيب هذا؟ فما قرايه غدوه ذيك هي ممكن البيك بعدك اللي اكثر بريود هكا عملت فيها جو. وقت اللي قاعد في بيتي، البيت بعد اللي بتاع في دارنا وكل عادي، بيسي عادي، تليفون عادي، جوست نعمل بوست نكتب 3 كلمات 4 كلمات، نلقى توست كل تستنى فيه، نلقى تلامذة يريفريشيو في الباج كل يوم، برشا جيمات برشا انتراكسيون، العباد تعرفت بالكلمة هذيك اللسانة. وقتها فما قراية ولا وانا حتى في البيرو توا كاتبها بالكبيرة كفما قراية ولا نعرفش كي تحب تبعث لكم التصوير طلعوها. دونك قعدت هذيك البراند نتاع لسانة مربوطة بالعباد تعرف غدوة فما قراية ولا حاجة باهية وخايبة. الوقت خايبة. خايبة نقصد معناها كيفاش أوضاع متاع التعليم في تونس، كل كيفاش التلميذ مش عارف بلانينج واضح لحياته مربوط تفهم ولا متفهموش. صحيح. وحاجة باهية كإكسبيريونس، أنه برشا عباد كانوا يسألوني منين نجيب فيه الإخبار اللي خفا مقراي ولا في الآخر هي راهو حاجة سامبل على الآخر. حكاية تحسها متاع مات سي كونديسيون. هما قالوا رانا مقاطعين الدروس الى اجل غير مسمى حتى لين نتفاهموا. ايش معناه كان ما تفهموش راهو الدروس مازالت منقطعه ولا مقاطعينها ما فماش قرايه. دونك انا مادام ما تفهموش ديريكت باش نبدل الغدوه فماش قرايه. ما فماش قرايه. كيف قالوا رانا باش نتفاهموا قولوا الغدوه فما قرايه. ما فماش قرايه. الجمله اللي يستناو فيها الشباب المستقبل الكل اللي انا بيرسونيلمون معناها معناتها كبرت مع لسانه كيف نقولوا. معناتها احنا جيل الالفينات وجيل اخر 99 الالفينات حتى فما فوق الى يومنا هذا. احنا اللي بدات معنا الجريفات وبدا معنا الجو هذاك الكل، التحركات والاجواء. وكانت الريفيرونس الاولى والوحيده تنجم تكون نتاعنا هي لسانه بونتين. معناها فما قرايه ولاش صار فك الاضراب صار في كذا برا نمشي نشوف كيما تحكي ريفريشي باج لسانه، برا نمشي نشوف باج لسانه. علاش هذايا الاسباب خاصه القرب من التلامذه. معناها وقت اللي تبدا تلميذ باش تحكي بلغه نتاع تلميذ بسهوله. فما زاد وقت اللي يحسوا الامباثي يحسوا التعاطف، ولا انه فما معناها سونس مش بارده الكتيبه في اللسان. مش مثلا نقول لك غدوه فماش قرايه كهو، لا فما بالضبط فما شويه روح تحس معاها، فما تفادليك، فما تعاطف. راهو وقت اللي تقولوا انا الصوت نتاعك، انا صوت التلميذ تونسي، انا نعاون فيك على حاجه هذية. معناها مانيش طالب منك حد شيء لا بالسيف نقول لك حط جيم ولا خلصني، لا تحب تتبع مرحبا. وخاصه زاد غير التون هذايا اللي قريب من التلامذه اللي يحسوك تبعهم، التبسيط نتاع المعلومه. خاطر اللسانه برشا يقولوا يا اخي تجيب في حاجه معناها حصريه ما قالتش قبل. اوكي فما معلومات حصريه قبل هبطت في لسانه، انه قبل ما تهبط حتى في وسائل الاعلام الاخرى. اما القوه في تبسيط المعلومه. التلميذ ما يمشيش يقرا بيان نتاع وزاره كامله ولا الاتفاق بالضبط
مثلا محضر اتفاق نتاع الوزاره والنقابه قريب 6 باجات وبالعربي وكلام التلميذ ما يفهموش، اعطيني النتيجه النهائيه من الاخر بالضبط. مش ناخذ بالتام ما ناخذش. عصر توا السرعه وعصر الديجيتال في عصر وعصر تبسيط المعلومه. خاطر اليوم شكون اليوتيوبرز اللي ناجحين، شكون صناع المحتوى اللي انت تتبع فيهم، اللي يعملوا برشا مجهود في البحث على معلومات، هو اللي يقرأ الكتاب، هو اللي يتفرج في دي بودكاست ممكن أطول من الكونتنو اللي أنت مش تسمعه عنده، هو اللي يشوف دراسات، يمشي ليفيرمونات، يسمع من ليزيكسبير، يشوف ليزارتيكل، بعد يعطيك الخلاصة. خاطر اليوم بار اكزومبل دومين معين مش مهتم فيه برشا أما نحبها وكان أسمع عليه، مش باش نقعد كل حاجة باش ننفستي فيها الوقت متاعي. وصناع المحتوى اليوم ناجحين هم اللي يعرفوا كيفاش ياخذوا انتباهك في أقل وقت، يعطيوك الماكس نتاع القيمة. خاطر في شوية وقت برشا معلومات انت بالضبط. خاطر اليوم شنو هي أغلى حاجة موجودة؟ المعلومة والانتباه. صحيح. قبل العرك اللي صار في العالم الكل على أغلى حاجة موجودة اللي هي النفط. يعني الدول ولا الشركات الكبار خلقوا الثروة متاعهم من النفط اللي هو في الآخر يقعد مورد محدود، ريسورس ماشي رونوفلابل. بالضبط. والمحدودية هي اللي تخلق القيمة. لو كان جات الدول الكل عندها البترول ما فماش تبادل متاع الصناعات والواردات والنقل وكل شيء. بالضبط. المهم الحاجة اليوم اللي ولات ليميتد هي التنشن أو الاهتمام. فأنت عندك 24 ساعة، نقولوا فما 4-5 سوايع منهم سكرولينج على السوشيال ميديا. فالمنصة الرابحة اليوم تيك توك، انستغرام، غيره، هي اللي باش تاخذ اهتمامك لأكثر وقت ممكن. أكثر. فاليوم مثلا لو كان الاتنشن عندها مو تكنيك الاتنشن لا عليه ريت حاجه هكا تحس اتنشن حاجه هكا ريت فيها ريت حاسيلو لهذا احنا حكينا فيه قبل اللي هو يسمى السوفت باور اللي هو اصلا الدول هو الناعمه صحيح اللي الدول تو تتعارك عليك كيفاش تنجم تستقبلك وتاثر عليك بحاجات انت ما تخايبهاش اللي هي تاثر عليك. باهي اللي يسمعوا فينا يقولكش بهم الرجل صدموا من غير حتى مقدمه حتى واحد. هذا هو كونتوني تاع اللي كرياتيف بالضبط. ما عادش فما انترو او ترو، ما عادش فما كل عسلامه انا اسمي فلان بالضبط. خاطر بودكاست ستيل هكا قاعده صحيح. اكيد ماناش نحكيو ممكن في حكايات بعاد برشا على بعضهم ولا حكايات فارغه نتاع جوست اسمعونا هنا عاملين بودكاست، من نحبوا نتبادلوا معلومات. ممكن اللي يسمع فينا معلومه اول مره يسمعها، ممكن معلومه سمعتها قبل وتعاود تجدد تفكيرك. اما بالحق انا معناها اللي بودكاست اليوم اللي نسمع فيهم فما ساعات معلومات عدت عليا تعدي مثلا في الريلز، اما في بودكاست نلقى فما تعمق فيها. صحيح. على ذاك وليت نميل اكثر باش نركز مع المحتوى الطويل بساعه ساعتين ما يقلقش حتى اكثر. نبدل في السبيد نتاع الفيديو، نحاول انه نقسمه على اكثر وقت نسمع وقت اللي نبدا مرتاح، خير من اللي نبدا نسكرولي 3-4 سوايع بالوقت يضيع في الاخر ما فماش حتى قيمه. صحيح. معناها اجرب كل يوم كيف تكمل تكونكتي في تيك توك ولا في الانستغرام، اسال روحك شنو استفدت. اعطيني 3-4 معلومات اليوم بدلوا لك حياتك، قادر انه باش تستوعبهم وتوصلهم لغيرك تستغلهم من عريق. بالضبط. في حين البودكاست اللي نسمعهم ديما تقعد المعلومه حتى كان ما كبتيش 100% باش نكبتي نسبه معينه. فما نسبه معينه باش نحفظهم المعلومات ولا باش نتمكن منهم، وذيك المعلومات اللي باش تستعملها في حياتك في التواصل مع غيرك. خاطر ديما فما باجاج، فما لازم مجموعة متاع معلومات متاع معارف اللي تبدأ عندك، وذي باش تحلك برشا إفاق في الحوارات مع الناس. ساعات موضوع نبدأ مازلت كيف سمعته مثلا في بودكاست قبل ما كنتش نعرفه، معناه بالصدفة بعد 2-3 نجي مع مجموعة يحكيوا في نفس الموضوع، فنشوف يعني نقول محظوظ انا وقت اللي سمعت الموضوع هذايا وتطرح على الاقل عندي ما نحكي فيه. صحيح. والا حتى ما نحكيش فيه مازلت جديد في الموضوع هذا، على الاقل نجم نشارك معه تجربتي، والا نبدا فيه ما نبداش ضايع فيه. هذا هو البودكاست بالحق توا كيف نقولوا تراند بوزيتيف، ما تبرش عباد ماشيه البودكاست كو سوا في الكرياسيون ولا في الكونسوماسيون، معناها عباد ماشيه
سي بيان اللي قاعد يصير، خاطر البودكاست بالرسمي طول وسيله مهمه وقويه على الاخر. معناها اللي انا بيرسونيلمون الحقيقه ما نقراش كتب، مانيش من النوع اللي نحل نقرا ديزارتيكل، ما مش متعرفش نعدي حياتي كل نقرا في حاجات كومبليكي. دوكو البودكاست مثلا عبد كتب كتابك اللي نعرفه ضارب ولازمني نقراه، نسمو يحكي على الكتاب في بودكاست كضيف على الفي بيرسونيل وغيره. والحاجه الاخرى زاد المهمه انه الناس اللي باش تسمعهم في دي بودكاست ولا تلقاه في حوار ولا حتى حال كاميرا يحكي وحده، ديما نحب نذكر اللي راهو مش لازم يبدا اقوى انسان في المجال نتاعو، مش لازم يبدا انسان نعمل برشا فلوس من المجال هذاك ولا غيره، لا، راهو الانسان المبتدئ في مجال ينجم يعلم وينجم يشارك خاصه الحاجات اللي هو قاعد يعيش فيها اكسبيرينس تاعو بالضبط. لانه خلينا نشاركوا الحاجات اللي احنا نعيشوا فيها على السوشيال ميديا. راهو باش تكون كونتنت كرييتور ما تستحقش برشا ماتريال، تنجم بتليفونك تيك توك انستغرام تهبط ريلز، تنجم حتى اليوم شفنا اللي سيت بتاع الذكاء الاصطناعي اللي يصنعوا لك معناها شخصيه افتراضيه تشبه لك تعمل بها فيديوهات. اقوى لشين يوتيوب اللي موجودين تو في العالم ما تلقاش انسان حال كاميرا ويحكي فيهم. اوكي، تلقى حاطين ديزانفوغرافي، تلقى ساعات صوت كهو. فصناعه المحتوى تكون ديما الاهميه في الفكره اللي موجوده فيها والقيمه اللي انت باش تقدمها، وبطبيعه فما الاسلوب وغيره من الحاجات اللي نجموا يفيد. نايس العباد تسمع تو عندها بريسك 4 ساعة تقول لك باهي باش لسانة نعرفوها باش فاكنا نعرفوها، اما شكون الشخص اللي وراهم؟ سي ريان بوعجيجة، لو كان تعرف لي بروحك. ريان بوعجيجة 23 سنة. اوكي، تخرجت عام ناول كلية الحقوق، كلية العلوم القانونية بتونس. توا نخدم فول تايم. باك شنو؟ باك لتر. اوكي. دونك توا نخدم فول تايم على بروجي نتاعي عن منصة تعليمية اللي توفر معنا الفرصة للتلامذة من البريمير اني ليسي، من الأولى ثانوي حتى الباك، باش يقراو عند أحسن الأساتذة في تونس. دونك هذايا بروجي بداية عام ناول، قاعدين توا نحضروا في النسخة الثانية من المنصة. ليسانا بوانتين بلاتفورم مش مربوطة برشا بالباج باش تكون معنا سيت فيه مشاكل ولا أخبار ولا غيره، أما ممكن التواصل للفكرة أنه براندينغ بتاع بالضبط نحبوا نفيدوا التلميذ، خاطر لقينا المشاكل بتاع التلميذ لو كان باش تقعد جوست تحكي له على المشاكل وكل ما تحاولش حتى تحل جزء منها وتحاول تحل مش تسب السيستم أما تدخل في وسط السيستم وتصلح فيه، تنجم تكون هذا حل. اليوم كان نقعد كل عام نعمل حملة إعلامية نقول هاي السيستم ذا فاشل وبدل السيستم. كل مثلا وقت نقرأ في الليسي 2016 بديت حملة اسمها بدل السيستم، مش في باج لسانة، في باج أخرى عملت لها هاشتاج شوية تصاور وكل شوية شعارات. وقتها مع بداية معنا تحركات احتجاجية في تونس، لقيت العباد الكل في نفس الجمعة معناها عاملين دي هاشتاج في ليسياتهم كاتبينهم بدل السيستم. حليت بالضبط حليت انترفيو متاع جزيرة يحكيوا مع التلامذة، لقيتهم رفعوا الشعار هذا وقدام المسرح بلدي عيطوا بدل السيستم. ففهمت انه فما اول حاجة قوة للسوشيال ميديا كيفاش تنجم تبدل. والحاجة الثانية بعد مدة قلت هل انه باش نقعد نطالب في السيستم يتبدل والا نجم نعمل حاجة نبدا بدل فيها سيستم، وساعات نجم تدخل للسيستم. لأنه اليوم مازلت كيف كنت يعني قبل مدة في وزارة التربية. حكيت حتى مع مسؤولين نهارين هم حكيت مع مسؤولين قلت لهم أي فما معناها بوسيبيليتي، فما إمكانية يتبدل النظام التعليمي يتحسن، وإلا فيش تعملوا بالضبط ولا تصحوا على الوراق أي اللي كولابوراسيون بتاعكم بالضبط. لأنه وزارة التربية والدولة قدرها باش تقعد تحل المشاكل الوقتية وكل، وإلا تحبوا تحطوا معنى استراتيجيات للإصلاح، تحبوا ما نقعدوش كان نحكيوا على الإصلاح التربوي. فالكلهم يقولك إرادة، ما فماش دولة قوية، إرادة سياسية بالضبط. هذا هو المشكل اليوم. لو كان نقعدوا بالشباب الكل نلوموا كهو في الدولة ونعرفوا اللي هي مش قوية ونعرفوا اللي البرامج موجودة معناها من 2016 تقريبا 2017 البرامج تاع الاصلاح التربوي حاضره وكانت تنتظر جوست باش يصحوها كونفيرماسيون، اما صحوش خاطر ما عندهمش اراده سياسيه.
في الشباب اليوم اللي يحلم بتونس والا مش عاجبه الوضع في تونس، لازم يكون هدف من اهدافه انه يبدل بعد 10 20 30 سنه التغيير، وانك تكون انت اداه للتغيير. مش بالضروره باش نقول لك ادخل في السياسه ولا في حزب ولا غيره، اما كل واحد باش يكون عنده نهار اخر بوست كلك سواء في القطاع العام في القطاع الخاص. اليوم القباضه يخدموا فيها 1000 واحد من جينيراسيون القديمه، بعد 15 سنه باش تكون من جينيراسيون تاعنا اللي قاعدين يخدموا. دونك انت اليوم كان يعطلوا فيك يقول لك ارجع غدوه وكل شيء، نهار اخر وقت اللي تشد بوست ما تكونش كيفه. صحيح. هذا اللي اليوم احنا نلوجوا فيه، انه على الاقل ما عندناش الامكانيات الماديه باش نصلحوا كشباب. خلينا الكل تكون عندنا عقليه نظيفه، تكون الكل عندنا عقليه سويه. نحبوا نبدلوا بالرسمي مش بالضبط. بعد نهار اللي تصطدم بالواقع، خاطر اكيد اكثرنا من الثوره لتو عشنا برشا لحظات امل في تونس برشا، انه استنى نوصلوا للنقطه هذه راهو باش نبداو نبدلوا، راهو ممكن تصير حاجه باهيه. بعد ديما نعيشوا خيبات الامل. خيبات الامل خلت الناس ما عادش تفكر باش ترجع الامل. والحاجه اللي صارت اللي هي واقعيه مش لوموا في حد، انه الناس الكل توخموا في الخلاص الفردي. نجمش تقول انسان تونس ممكن تتبدل بيك وانت تكون التغيير اللي تشوفه في العالم، دونك اقعد في تونس اخدم ب700,000 وضيع شهرية 2000 يورو في فرنسا. على ذكر تو خليني نحصرك شويه، تو على ذكر الخلاص الفردي نخلي فيك تحكي خاطر وحدك قاعد تهز فينا اكيد دي سوجي نجموا اون ديفلوب فيهم بالكدا. معناها كيما مثلا الخلاص الفردي معناها اللي حكيت عليه، اللي هو تو يتجسد براتيكمون في الحياه بعد الباك. معناتها الناس الكل انا بيرسونيلمون في حياتي الليسي معناها وين بدي عمري 23 سنه، معناتها نفس الواقع اللي نعيش فيه. معناها عملت التروازيام معناتها انا كنت في الليسي. معناتها السؤال اللي كنا نحكيو فيه سورتو كي دخلنا للباك، شنو باش تعمل بعد الباك معناها. وانا الحقيقه والتوا معناها بون يكون توا تبدلت زاويه النظر، ما كنت من الناس اللي نحب كيما تحكي انت نبدل في تونس، نحب نقعد في تونس، نحب نبدل، نحب نكون فاعل، نحب نكون عنصر فاعل وخلاص جماعي. ما تصدمت عملت الباك بالواقع نتاع شنو باش تعمل بعد الباك. باش نخرج، كيف تخرج شنو باش تعمل؟ باش نخرج وكا هو معناتها الليدي جينيرال كانت انه جوست نخرج. ولهنا يجي واحد يقول معناتها واحد بعد ما قرات 13 سنه معناتها في السيستم التونسي يختمها بخروج. معناتها بريتو 13 سنه تونسي سورتو في ليتاتيك اللي احنا ماجوريتي نقراو في ليتاتيك، الدوله تصرف عليك معناتها فما كيف نقولوا اطار كامل معمول في سيستم كامل باش انت تخرج. وهي شنو العجله معناتها المشكله مش في هذا، يكبرك دقيقه خلينا نكمل الفكره هذه، يكبرك يقريك يعملك باش بعد ترجع بالفائده على المجتمع معناتها على الدوله على السيستم جينيرال. مي سورتو توا في الواقع اللي نعيشوا فيه توا دي كادر طب دي انجينيور تحب عليه معناتها كلهم اللي تكوين 100% تونسي قاعدين يخرجوا معناها فهمت. معناتها شكون باش يبدل في تونس، شكون باش يفكري لو شانجمون ولا امباكت، وما حد قاعد. هو فما نقطه ايجابيه في هذا، لانه على الاقل بالاستغلال نقولوا الاستغلال للموارد بتاع تونس ولا عباد الكل قرات في تونس تحبوا اللكره وتسمى تعليم مجاني. اوكي باش تدفع في تيور باش تشتري كراسه باش تشتري كتاب، امام مش كيما الدول برا يقول لك اسمع انت تدفع $100,000 ولا ما تدفعش. النقطه الايجابيه اللي نشوفها اللي على الاقل هنا نصلحوا لبرا. اوكي معناها كي تجينا التعليم خايب وزادك كي طبيب تونسي يحب يخرج لاوروبا ولا غيره يقول لي قاري في تعليم خايب معناها ما تصلحش ولا ما نستحقوكش، عاد لهنا سي بون راهو كلنا قعدنا في تونس نبكي واحد. دونك فما حاجات باهيه. على هذاك انا لقيت انه الحل ماهوش جوست نلوم سيستيم ولا نسب سيستيم. فما حاجات باهيه. السيستيم ممكن ماهوش عادل، مش الناس الكل تاخذ الفرص، الكل تاخذ الفرص اللي موجوده. والسيستيم العدل هذايا نتاعو ما يظهرش، والا العدل نتاعو يخلي نفس القالب معد لكل الشعب خاصة في التعليم. معناها انه الناس الكل يقراو نفس البروجرام، الناس الكل يمشيوا في نفس المواد، ما فماش مراعاة للظروف نتاع التلميذ اللي عنده صعوبات في التعلم اما مخه ينجم متميز في مجال اخر. لو كان تعطيه المعلومة بطريقة اخرى ينجم بالضبط. فنفس الطريقة نتاع التدريس هذه ما تنجحش مع العباد الكل. فما تلامذة ما يجيبش معدل باهي،
ما يحبش يركز في القرايه، اما كان تهزو الحاجه يدويه، حاجه يستعمل فيها مثلا حتى باش يرسم باش يصور غيره، تو تشوف كيفاش يبدا. فهذا يزيد فيه وعليه. فما نقص بالوعي اليوم عند التلامذة التوانسة بأهمية مش جوست القراية، يعني أهمية التعلم. لو كان جاو يعلمونا كيفاش نتعلموا راهو تحلت برشا مشاكل. اليوم هذا كل يوم قاعد نشوف فيه التلامذة يبعثوا نحب نجاح آلي، نجحونا بربي طيحوا الرشال 8:30. اللي خليني نستغرب لهنا يا اخي العدد هذا الكل معناه نتاع التلامذة في ريسك نتاع الدوبيل، شكون من اللي قاعد ينجح؟ كان الآلاف يقول لك بربي طيحوا الرشال 8:30. المشكلة انه تلميذ يخمم كان في النجاح. اوكي هذه حاجة شرعية انه تحبش الدوبل، فما شكون يحب شيء يعاود عام. اما بعد اما بعد انت شو عندك في مخك؟ تحب توصل الباك، نجحت الباك بالفوسك، وصلت الفاك، حتى الفاك زاد راهو تنجح فيها بالفوسك وكل. من بعد تجي تقول الدولة خدمني ولا انا ماخذ ليسونس وماخذ ماستر وما لقيتش خدمة، اعطيني مرة الدولة وعدتك قالت لك اقرا تو نخدمك ولا اقرا تو نعطيك فلوس. هو تنجم تكون الحقيقة مشكلة في المجتمع في حد ذاته، اللي كما تحكي معناها حطينا دي ستاندردز، معناها حطينا قالب الناس الكل لازمنا نتبعوه، وبيزار العبد اللي يخرج على القالب يمشي يعمل حتى تكوين تو اللي هو عنده قيمة مهمة على الآخر في البلاد، نغزروا له بنظرة بيزار، نغزروا له فشل اللي عبد يمشي للتكوين، وقت اللي هو المهنية ولا تكوين المهن مع تبع لومبلويابيليتي هذيك كنت في الترجمة هذيك كي تجي تشوف بعديك الواقع تلقاها هذيك تخدم أكثر من القراية في حد. هذوكم اللي طالبينهم اليوم كندا والمانيا تقول لك جيب لي شكون يفهم في السوديور، شكون يفهم في البني في بروبتيك معناها اوكي المهندسين ولا غيره اكيد طالبين، اما ذاك الاختصاصات اللي هم قاعدين يطلعوا فيها من الجامعات بتاعهم الاولويه لاولادهم. نرجع بيك شويه، دونك المشكله فما نقص نتاع وعي باهميه التعلم. اليوم اوكي كان نحكيو على القالب اللي كان موجود، علاش الناس الكل تحب تاخذ شهاده؟ خاطر قبل الدوله كان توعدك تقول لك شنو انت باك بلس 3 يجي هاو عندي بلايص في وظيفه عموميه خذها، عندي بلاصه في القباضه خذها، عندي بلاصه في وزاره اكس. وقبل اليوم ما عادش هو هي الوظيفه العموميه. يعني قبل كان انا نتفكر عندي شكون بو صاحبي كريمون ما مشاش عدى باك خاطر وقتها بو دبر له بوست في شركه عموميه بتاع العجالي والفساكين. مي انا خليني نربط خاطر انت مسيت سوجي مهم على الاخر اللي هو التعلم وكيفاش تتعلم اصلا، معناتها اصلا كيفاش تلوج في جوجل اللي هي نورمالمون هذه ماتير وحده، كيفاش تعرف تسال جوجل وتسال السيرش انجنز كيما تو تشات جي بي تي اللي طالع وكل شيء. لهنا فما ذي واقعه اللي هي انا نسبيري معناتها نجيبها من حياتي الخاصه، معناها اللي هي انا كي طلعت الفاك معناها من الفاك والناس وحياتنا كل نحبوا نخدموا للباك خاطر في مخنا خذ الباك وارتاح، الجملة الشهيرة دي خذ الباك وارتاح. ومن الباك وعلى قد ما كان الباك وما بعد الباك يظهر لنا فلو واحنا نحضر لك الباك، على قد ما الباك يظهر اللي هو جنة، وكل النسانس متاعنا في النيفو هذاك نتاع التعليم يظهر جنة بعد كي تطلع للفاك وتتصدم بالواقع الحقيقي معناها، فهمت؟ اللي هي برشا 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 يتصدموا في الفاك معناتها يتصدموا نتاع ماشي في باله كيما قلت لك كان فما ضبابيه مش مال في الباك، وكان يشوف اللي الخلاص بعد ذاك المرحله نتاع الباك مي يتصدم بالواقع ويلقى روحه اللي بالرسمي لهنا لازم يتعلم يلوج، لازم يتعلم كيما تحكي انت معناها توا اللي شوتو الماجوريتي تمشي تعمل ليسانس معناها مش الناس الكل يمشيو دي انجينيور تاع 5 سنين فورماسيون ولا يمشيو طب ولا يمشيو كيما نقولوا القرايه نتاع النخبه معناها، فهمت؟ اغلبيه الشعب تمشي ليسانس اللي هي الليسانس بالرسمي عالم معناتها سطحي، معناتها تقرا مثلا تمشي في مخك ماشي سبيسياليتي ما انت تقرا كل شيء في السبيسياليتي هذيك. دونك وقت تلقى البوزوان بتاع لازمك تقرا، لازمك تتعلم، مش تقرا بلوتو لازمك تتعلم فهمت؟ هذا البوان اللي حبيت نربط بيه انت وانت زيد اعطيني من الانفيرونمون اللي تعيش فيه تو بفاكنا. نرجع بك شويه من اللي صغار يقولوا لنا خذ الباك وارتاح. انا نشوف انه الجمله هذه صحيحه،
ما فماش راحه معناها نتاع نوم ولا باش تاخذ فلوس في الفاك ولا غيره. اما اول حاجه باش ترتاح من الضغط نتاع العائله والمجتمع. شفت كي تاخذ الباك العباد ما عادش باش يهمهم فيك فاش تقرا في الفاك، نجحت ولا دوبلت، قداش جبت، الحاجات هذه الكل باش تولي التفاصيل عندك انت. فما زاد الحريه اللي باش تاخذها في الفاك من المجتمع، من عائلتك، تمشي لبيئه جديده، ما عادش يكون عندك ليميت نتاع الوقت تمشي لازمك 8 نتاع الصباح تكون في الليسي والا لازمك بيي. دونك فما برشا ديزافونتاج في الفاك زاده باش يكون عندك انفتاح على شنو انت تنجم تخدم باش تكون اقرب للخدمه، باش تكون عندك بوسيبيليتي نتاع ممكن تدخل فلوس، باش تدخل كلوبات، باش تدخل جمعيات، باش تمشي في زون دو كونفور جديده رغم الصعوبات الكل اللي فما في الفاك نتاع لي زيكزامان نتاع غسره الكلاب حاجه كيما يقولوها. ف خذ الباك سي بون سكرها المرحله هذيك، بعد في مرحله جديده باش تبدا مرحله جديده نتاع تعب. نرجع شويه ساعه نحب ممكن للليسي. اوكي. انه المسار نتاع الليسي ديما عندنا تقريبا مسار بازيك، نفس المسار يتبعوه نفس التلامذه، انه يقول لك ما دامني في الليسي مانيش باش نتعلم مهارات جديده. الكلام هذا الكل اللي تقول لي تعلم حاجه ممكن دخل منها فلوس وغيره كل شيء، راهو ذا كلام ما نحبش نخمم فيه تو غاطس في ستريس تاع السيستم. مش مشكله ستريس، مشكله انه اكثر التلامذه في الليسي برشا وقت ضايع وبرشا طاقة ضايعة مش قاعدين نشغلوا فيها في كيما يلزم. في الليسي انا بار اكزومبل كون دوزيام لتر لقيت افونتاج باهي برشا اللي هو نقرا 25 ساعة في الجامعة. معناها ساعات يغيب 3 بروفيت 2 بروفيت في الجامعة. هما لي سيكسيون اللي قدام الساعة يقراو السيونس تقريبا في 33 ساعة. أم في الآخر بون فما تلامذة نعرفهم شانتيفيك وعملوا برشا حاجات. المهم الاستغلال متاع فترة الليسي راهو مهم برشا، على خاطر في الليسي عندك وقت ممكن تحس تو في غسرة متاع وقت كان تقرأ في الليسي. أما راهو صدقني كيف تمشي للفاك ممكن الوقت هذاك راهو ما عادش تلقاه. سورتو الزون دو كونفور متاع تسكن في دارك وما تخممش باش تاكل، ما تخممش وقتاش باش تروح للدار وحاجه هذيك كله باش تغسل حوايجك. في الليسي راهو فما زون دو كونفور حاول باش تستغلها في صحيح في تعلم الاسنشال سكيلز. تتعلم الانجلي والفرنسي ماكش في الفاك باش تمشي باش تصلح روحك فيهم من تو. استغل الفرصه هذه. كيف باش تتعلم مهارات اللي ممكن نهار اخر تخدم فيها كيما مثلا البروغراماسيون، تحب تولي انجينيور انفورماتيك ما تستناش في الفاك في التروازيام وفي الدوزيام فاك باش يعلموك. عندك الوقت باش تتعلم هذوما كل، وخاصه في الدومين هذوما خاطر هما النيفو نتاعك يتقدم بالاكسبيريونس. معناتها انت كيف تجي نهار تولي انجينيور واحد ماهوش بيغزو لك كانجينيور وبس نقولوا احنا بيغزو لك قداش اكسبيريونس جونيور سينيور 5 عامين 3 اللي هي باش نديفلوبي شويه البوان هذا اللي هو انا قاعد نشوف فيه تو. معناتها فما لي جون اللي اصغر منا واللي انا بلوز موا قاعد نشوف لي فما جاب بيناتنا. معناتها بالحق الجينيراسيون اللي بعدنا نحس في روحي كبرت. معناها ميمسي احنا عمرنا 23 معناتها طالع عمرهم 18 اللي بيناتنا 5 سنين بالرسمي قاعدين يخلقوا في حاجه احنا ما كناش نعيشوا فيها 5 سنين التالي. معناها اللي هو كيما تحكي معناتها في البروغراماسيون في الديفلوبمون الالفا جينيريشن الفا ديجا سميوهم الالفا نورمالمون هي الجينيراسيون اللي ما عاشوش قبل الانترنت. احنا مثلا الجيل نتاعنا عاشك الانتقال بين الفتره نتاع لازمك تقرا كتاب ولا تقرا قصه ولا تلعب في الحوبه سينو والا ما عندك ما تعمل معناها في نهارك. اما الجيل الجديد هو اللي ملي تولد عندهم اليوتيوب ويستعملوا في الانترنت وكل، فالتركيبه حتى نتاع تفكيرهم تركيبه مخهم كل شيء وسلوكات مختلفه علينا. ما عاشوش نهار بلاش انترنت، ما عاشوش نهار بلاش اكران. ممكن هذايا معناها قاعد يخلق في تغير بين الزوز اجيال رغم انه بالعمر بيناتهم قريب. واكيد هذايا فيه الجوانب الباهيه فيه الجوانب الخايبه. هذاك هذاك زعما باش نقول لك دونك نقول لك ننصحوهم انهم بالحق يبداو من تو. معناها بالحق من تو. يعني ديجا عندي اختي صغيره نوفيام معناتها من تو قاعد نحاول ندز فيها نتاع نقول لها تعلم. معناها معناتها ما يصيرش حتى تاخذ فكره سطحيه. معناها فهمت كله باهي. معناتها كي تكبر بالك شي الانتيري والاهتمام تاعك بالموضوع هذاك يكبر معاك. معناها فهمت بالضبط. ماكش صغير لو تقرا في الليسي بجرب استفزوا في اي موضوع يقول لك مانيش صغير. انا كل جرب قول له ايش اتعلم الحاجه هذه وكل يقول لك لا مازلت صغير عندي الوقت. اليوم التلميذ وقت اللي نعديوا له شويه المسؤوليه بمستقبله
اللي هذه حاجه مش فاهمينها تلامذه. راهو كان تقرا في الليسي المجتمع طالب منك حاجه كهو، عندك مسؤوليه واحده انه امشي للليسي اقرا، افهم الامتحانات نتاعك، جيب نوت باهيه وانجح. واكيد هذا مع التعلم الحقيقي، معناها مش جوست تنجح وكهو بعد تقول له ماني خذيت الباك. اكيد. فعندك دور وحيد في المجتمع، ما قالوا لكش اخرج اخدم علينا جيب لنا الفلوس، ما قالوا لكش نعرفش اعمل حاجات اخرى اللي باش تنفعنا، قالوا لك جوست اقرا، هنا احنا نصرفوا عليك، هنا احنا نوفروك في كل شيء. اما انت لو كان الوقت اللي تشتغل فيه في التيك توك في الانستغرام في غيره، اوكي باش نكون واقعي، مش باش نعرف، مش باش نقول لك نحيهم ولا ما عادش تستعملهم وغيره. لا بالطبيعه احنا بينا معناها داخلين في سيستم نكونسوميو برشا. قصدي معناتها النخبه اللي تقول لك نحي لو التليفون راهو يضر ولا بيدي. انا بيدي تو اي واحد من اصحابي يقول لي راني ما عادش نرقد مرتاح ولا راني ما عادش متقل، نقول له نحي اللي كان قبل النوم، اما راني كيفك راني ما عادش نجم نرقد كيما نسكرول. اكيد احب الصالحين ولست منهم. فالحاجه اللي نشوفها مهمه، يعني انا من صغير نستعمل الانترنت من تقريبا من 2008، معناها من دخل الانترنت نعدي كل يوم قداش من ساعه على البي سي ونستعمل برشا، وعديت معناها ممكن مئات كم مش الاف الساعات على اليوتيوب مثلا نتفرج في محتوى. وكنت معناها ملي صغير من 2008 2009 معناها وقت نقرا في المكتب كنت نشوف المحتوى نتاع المنتديات اللي ذي قبل الفيسبوك. تيش العباد الكل عملوا فيسبوك تقريبا بعد الثوره 2011 معناها 2012. اول فيسبوك اتذكر عملته 2008 وقت عمري 8 سنين هكا مبربش ما فهم شيء، معناها حتى الكلام وقت ظهر يطلع لي بالانجلي ننزل وكهو. اما وقتها كنت ندخل المواقع اللي فيها محتوى عربي، مثلا تغرمت موقع جزيرة أطفال اللي هي قبل قناة كانت تابعة الجزيرة، دونك عملت في كونت، دخلت نجرب نحكي مع ناس من العالم العربي الكل، فما حتى من دول أخرى اللي يحكيوا بالعربي العرب. ولهنا اكتشفت لي واو ماناش وحدنا، الانترنت فما حاجات نجم تعملها تنفع. وقتها معناها نقرا في سنه ثالثه في الابتدائي، كاتب معناها نوميرويا وقتها كان عندي اول تليفون كل، فكلموني على التليفون قالوا لي نحبك تتدخل معنا في برنامج قناه الجزيره. رغم انه معناها لا نعرفهم لا يعرفوني لا واحد لا قبل انت مستانس بالكاميرا. وقتها نجرب حتى اتصال بالتليفون معناها نعتبرها حاجة كبيرة. أنه تخليك ديما تحلم، تقول مادام نجمت نوصل المرحلة هذه أكيد فما مرحلة أخرى نجم نتعدى لها. وقت زاد كنت نجرب يلا خلينا نعمل مونتاج كيفاش يعملوا العباد ذوم برشا فيديوهات في نفس الفيديو ولا برشا تصاور، يلا نجربك الموفي ميكر بالويندوز اكس بي. وكنت نعدي سوايع وين نشوف سمعت فما حاجة اسمها فوتوشوب اللي هي فوتوشوب في تونس، اي تصويره معدله اي تصويره موديفيه راه ذيك فوتوشوب. يلقى نعرفش الصيد ياكل في حوته ولا ذاك راه فوتوشوب. هذايا ايش معناه تعريف فوتوشوب؟ اكتشفت لي هو لوجيسيال معناها حاجه راهي تتصب في البي سي. حبيت توصل لك اي حاجه معدله اعرف راهي فوتوشوب بالضبط. اي ذيك في تونس معناها مش لوجيسيال كيما بالضبط. بلون في بالي كيك انه اي حاجه برنامج تعديل صور هو اسمه فوتوشوب. اكتشفت لي هو لوجيسيال، دونك مشيت لوج عليه. بعدها مشيت ببليدات قلت له سمعت تقرافي فوتوشوب يا اخي يقرافي في السي سي دي معناها حاجه ما عادش موجوده تو. دونك بعد قعدت لوج يلا صبيته من الانترنت، لقيت توتوريالز يلا خلينا نشوف كيفاش دروس تعليم فوتوشوب، نبدا نتعلم نحط الكتيبه بطريقه مزيانه، كيفاش نزيد لوجو. بعد لقيت ناس يحكيوا على تصميم نتاع اللوجوات. دخلت خاصه للمنتديات اللي هي معناها غاديك كان صناعه المحتوى الكل موجود. تونيزيا سات قبل معناها كان اكثر المواقع معروفه في تونس، العباد يستعملوا اكثر من فيسبوك. كنت زاد مغروم موقع ديف بوينتس، فما المواقع المهمة العربية اللي غاديك لقيت فما برشا محتوى، لقيت لي فما برشا مجالات نجم ندخل فيها. هذا انا نحكي لك معناها نقرا في اخر المكتب، بعد نقرا في حتى في الكوليج. فالحاجة اللي نحب اوصلها انه كتلميذ ماكش باش تلقى غرامك وانت صغير، ماكش باش تعرف المجال اللي باش تخدم فيه اللي باش تدخل منه فلوس، اما عندك الفرصة انه باش تكون ورقة بيضة وتنجم تكتب فيها برشا أفكار. معناها تنجم تشوف برشا مجالات.
انا مثلا 2011 فما حبيت نشوف مجال البيراتاج والهاكينج الاختراق، شوف في ناس بالضبط، ونشوف في ناس بيراتي وناس معناه يقول لك يلا نرى تنجم تخترق حتى كل موقع بتاع اسرائيل وكل ما تنجم تشوف هذاك كنضال، فما ناس تبيراتي في الكوارد دونك تسرق في المجال هذاك. مثلا خذيت فيه وقتي عامين وانا نحاول نتعلم في حاجات. كانوا يجيوك صاحبي تعرف بيراتي في اي بالضبط. بون وقتها فما حاجات اللي خطفوا كيفاش بيراتي فيسبوك، بيراتي بي سي، معناه جربت لقيت حاجات حقيقيه اكيد. بعد زاد وقت اللي تعمل بحث فما حاجات تنجم تكون عملتهم تلقاهم حاجات مش اخلاقيه، فلهنا وقت اللي باش تدخل مجال جديد ولا راهو مش اي حاجه داخل منها فلوس، راهي مشروعه لازم تشوف الحاجات اللي تتناسب مع مبادئك، الحاجات تتناسب مع اخلاقك مع دينك مع غيره. فهذا الكل مهم في تكوين الشخصيه، انه ما تلوش فقط على الربح، ما تلوش فقط على الحاجات الماديه بالضبط، اما لازم ديما يكون فما عندك وعي. فجربت برشا مجالات، تغرمت زاد شويه، بعد قلت يلا خلينا نشوف شنو حكايه البرمجه والناس داخل منها فلوس، كيفاش نعمل لوجيسيال. اما هذا تو انا حسب ما نتبع فيك معناها. لا نحكي لك كيفاش 2011 فاصل البرمجه سورتو فاصل البروغراماسيون. عطينا ديجا ركزت معاك في الكونتوني وقت اللي بديت تخدم على البلاتفورم تاع لسانه، وقت اللي دخلت في بلاصه معينه كبالاحمر حتى ليني سبونسوري وانا باش نقولوا على الاسم نتاعهم، وقتها نورمالمون بديت تتعلم وقتها في البروغراماسيون انت بيدك معناها. لا تو انا مركزش، تو مانيش مركز مع تعلم برمجه، تو نحكيو علاش، لانه نشوف انه لازم حاجات تتخصص فيها أوكي. اكثر من اللي نحاول باش نفهم ولا نتعلم كل شيء، وخاصه انه ما عادش عندي وقت نتعلم حاجه جديده. فهذيك في اطار ممكن الترويج المشاريع اللي تخدم على البرمجه والتعلم الشباب، فنحاول انه نوصل لهم لي جون في تونس الفرص هذه، والحمد لله يعني نجحت. انه مثلا من ريل هبطوا قبل تقريبا 3 شهور، فما شباب توانسه دخلوا يقراوا يعني في البرمجه بعد الريل هذايا، وحياتهم تبدلت. نايس. معناها فما يعني مثلا جون قال لي كنت نسكرولي في تيك توك تعدل لي فيديو هكا، قلت يلا خلينا نرجع نشوف شنو هي الحكايه. فكان يعني ماهوش يخمم في انه يبدا كانت في مخه بالضبط، ما كانش يخمم انه يبدا كارير في البرمجه ولا باش يبدا حاجه جديده في المجال هذايا. تفرج في الريل، مشى يسال، تغرم بالمجال هذا، بدا يقرا فيه، دونك المسار نتاع حياته ينجم يكون تبدل. في المشاركه المعلومه على ذاك ديما نشوفها مهمه. ولهنا نتصور وين الجمله اللي انت حاططها في البايو نشحت اللي هي I'm changing the world through my laptop، معناتها تنجم تكون لهنا تقول تشيك ليست معناتها ديجا قاعد نعمل فيها معناتها. بالضبط، هذا هو في كل بزنس ولا في اي حاجه تحب تعملها في حياتك، لازم تحط مقاييس للنجاح. وقتاش انا كيف نوصل للنقطه هذه نقول نجحت؟ انا من النقاط اللي نعتبرها مهمه هي الامباكت، التاثير. فمثلا نجم نقعد عامين نهبط في محتوى ولا نهبط في تصاور، اما مانيش نحس في التاثير الحقيقي نتاعها. اما وقتاش نحس روحي نجحت؟ وقت اللي يعرضني عبد في الشارع يقول لي تفرجت في الفيديو نتاعك راهو ذاك على الباك، وبالحق عامل باك، معناه شجعني، خاصه الكلمه اللي قلتها وانت تلقاني الكلمه حتى نسيتها، ولا الفيديو هذاك كي عملته ما كنتش نقول عامل الفيديو هذا تو باش نبدل حياه العباد خاطرني انا فاهم الدنيا باش نعلمهم، لا نشارك في تجربه نتاعي وكهو. ممكن انت تفيدك تمشي معاك، ممكن شخص اخر لا. خلينا نرجع جوست للبوان هكا شوي كده شوي هربوش اللي كنت نحكي معناها على الحاجات اللي تعلمتهم وانا نقرا في الكوليج في الليسي. فانت صغير حاول انه تجرب قد ما تنجم مجالات. مثلا قلت لك وقت بديت نجرب شويه في البرمجه نعمل هكا لوجيسيال بحاجات بازيك، بعد لقيت لازمها برشا وسع بال، ممكن انا وقتها ما استثمرتش وقتي فيها بصحيح، رغم انه توا كان يرجع بيا الوقت راني ميسالش نعدي عام وعامين وانا نتعلم في البرمجه، خاطر راهي ولات اليوم مثلا الكودينج من الاسنشال سكيلز، من المهارات الاساسيه اللي مهما كان مجالك لازم تعرفها. مش بالضروره باش تعمل دي سيت ويب ولا باش تبروغرامي برشا حاجات بالضبط. اما اليوم كان تحكي على المستقبل وكان انت خايف من الذكاء الاصطناعي باش يعوضك، فانت لازم تعرف تتحكم فيه. لازم على الاقل حتى كان مش تخدم مثلا
ديفلوبور ولا باش تعمل سيتات ومواقع، باش تعمل برامج دي لوجيسيال، فانت على الاقل تبدا تعرف الحاجه هذيك كيفاش تخدم، مش حتى في خدمتك تعطي رايك فيها، معناها الراي التقني في برشا حاجات. المهم جربت البرمجه، بعد بديت نتغرم شويه بالديزاين. 2012 كنت نشوف في اليوتيوبرز خاصة السعوديين، لأنه وقتها تغرمت بمجال الجيمنج بالعالم العربي معناها، والكونتونيو غاديك بالضبط، لأنه ناس قراب لك معناها. والمحتوى العربي قاعد يتطور بشوية بشوية. لا، ما وقتها معناتها كي نحكيو أنت وقت اللي أول ما بديت مازال العالم العربي بعيد، ميم سي في الكونتونيو من قبل معناتها عندهم دي زونسيين كبار بالكدا اللي هما يأثروا زيادة في العالم، مي ماهوش كيما توا الهايب اللي صاير عليهم معناها كيما توا تسمع دبي قطر السعودية، يعني كان فما حاجز اللغة. صحيح. يعني أنا مثلا عمري 12 سنة ما نفهمش برشا أنجلي ولا فرنسي باش نقعد نسمع فيهم مثلا بالضبط العالم الآخر، فالمحتوى العربي كنت نفهمه أكثر، وخاصة أنه وقتها معناها كنت مغروم بالجيمنج، فقلت يلا عملت شين ريان جيمر وقلت يلا أنا تركيزي الكل في الجيمنج. وقتها في تونس ناو فما عبد زوز تلقى يحكيو فيه الموضوع هذايا، فقلت له كان نبدأ نتو اليوتيوب تو تشوف فين نرجع كل. أما فما غلطة بالأغلاط اللي هي البروكراستينيشن، التأجيل، التسويف، لا خلي نوصل، كان أنا يكون عندي ماتريال هذا معين تو تشوف شنعمل. والغلطة زادة أنه تقارن روحك بناس ماكش أنت وياهم في نفس الإمكانيات. فأنا كنت يعني عندي بي سي 2 جيجا رام وما يخدمش تقريبا حتى لعبة، ونحط كل يوم نتفرج في اليوتيوبرز السعوديين واللي يقول لك الجيمنج سيت اب حقي، وتلقى عنده قداش من بلاي، يقول لك السوني والكاسك اوريجينال والميكرو وكل شيء بالضبط. اما الحاجه اللي تعلمتها لو كان بديت وقتها التجربه هذيك مش بالضروره باش نولي يوتيوبر في الجيمنج ولا غيره، اما راهو تعلمت اكثر حاجات من الاغلاط اللي عملتهم، وراهو تجيب لك اكثر فرص. فديما انه تبدا خير من اللي بتبداش. وبعد بديت نشوف المجال نتاع الفوتوغرافي، تغرمت بالتصوير، خاطر العباد الكل يقول لك يحط فوتوغرافي بعد اسمه. فالتجارب هذه هي اللي في الاخر باش تصنع منك انسان متكامل. بالضبط، لانه اليوم شنو اللي يجيب فلوس ولا علاش اليوم الناس تعطيك فلوس، ولا كيفاش تخلق ثروه. تخلق ثروه وقت اللي تعطي قيمة، لأنه الفلوس عندها قيمة معينة يتم استبدالها مقابل قيمة أخرى، في الأصل أنه تكون يعني موافقة لها الفالور متاعها بالضبط، exchange of value. كل ما تزيد قيمتك كل ما بتزيد الفلوس اللي باش تاخذ. ولا كما قال ذكرت لقطة بتاع ياسر حزيب قال لك كل ما زادت قيمتك أو مهاراتك زادت حاجة الناس إليك. فالحاجة اللي حاولت أنه باش نطورها معناها عن وعي أو عن غير وعي في السنين اللي فاتت هي المهارات، وذي الحاجة اللي نشوفها يعني مشتركة عند مجموعة من الشباب ولا الناس اليوم اللي يخدموا ولا اللي يدخل في فلوس ولا يعمل في حاجة معينة. راهو عمل برشا تجارب تراكمت بالوقت، والتجارب هذه خلقت لهم شبكة علاقات. فالاستثمار في علاقاتك مهم. اليوم أنا علاش موجود لهنا مع أسامة، لأنه أنا وأسامة قبل وقت اللي نقرأه في الليسي حابين نعيشوا تجربة متاع أنه دخلنا في جمعية في اليوث كلوب، والغاديك وين تعرفنا. ممكن لو كان ما متقابلناش وقتها رانا ما نعرفوش بعضنا ولا مجاتش فرصة هي. وهذه ثاني مرة تقابلوا في 8 سنين معناها. أي أما شوف رغم أنه معنا نحكيو في السوشيال ميديا ونتبادل الأفكار وكل، فهذه الأهمية متاع أنه تخرج. رغم أنه وقتها النهار اللي تقابلتك قمت صباح قعدت نخمم أنا تو باش نمشي للتظاهر هذه، باش نمشي لتونس وكل وأنا ما نعرف حتى إنسان في الإيفينمون هذيك، نعرف كان زوز عباد. قلت لأنه حاجة هذية worth it وإلا لا. خممت قلت كان ما نمشيش باش نقعد في نفس الوضعية أنت وعايشة، كان نمشي ما عندي ما نخسر وممكن نبدل حاجة في حياتي. فنهارتها مشيت نعرف زوز عباد، روحت نعرف 250 عبد، خاطر وقت قعدنا نهارين وثلاثة ورا بعضهم. فشوفت التجربة اللي صارت. على هذاك ديما نقول للتلامذة ولا الطلبة جرب اصدم جو.
بنرجع معك للنقطة فقط. فما نقطة أنا نحب نرجعوا لها فيت فيه خاطر بريمون الجماعة يحبونا نكملوا الوقت قريب يوفى. أنت مازال ما بديتش نحكيو بالرسم. فما بوان اللي هو أنا نحب من الباك وننطلقوا من الباك باش نديفلوبيو ما بعد الباك معناها. بالضبط. أنا بيرسونيلمون في الباك نتاعي كيفاش عديته معناها. أنا ما قريتش أنا باك مات وما قريتش براتيكمون تروزيام ودوزيام سيونس. ميم سي لي باك مات يعرف لي هذوكم هما الباز نتاع الباك مات معناها. جو نلقى روح في الباك مات لازم نعمل تريبل وكواترو ايفور معناها فهمت. وقتاش عملت خويا قلت انا ابريتوش قعد ميم با 9 شهور على الباك على الهيلمان اللي يعيشوا فينا فيه من صغار مريكل سي تان تشالنج. انا باش نحطوا تحدي ولازمني نحط لحصنا الكل باش انا اول حاجه نثبت روحي معناتها اسكو انا باك مات وصعيبه ونتفكرها لقطه بروفا ضحكت قلت انا نحب نجيب موين فلانيه في الباك مات يعني بالحق خذيته تشالنج. قلت انا شنو هالباك هذه ابريتو معناها فهمت. انا علاش نحكي لك في الحكايه هذه خاطر تفرق من عبد كيفاش يحط الهيلمان هذا اللي نغزروا له. انا حطيته تشالنج واحد اخر يشوف فيه تنجم تكون اكبر غسره واكبر تيحه تنجم تصير له في حياته معناها فهمت. انا خديته تشالنج قلت سور باش ننقزو معناتها لازمني ننقزو وسور باش ننقزو. ها شنو الفورمول لازمني نقرا مثلا انا باك مات عندنا المات والفيزيك هما لي ماتير برينسيبال باش نقرا هذم الزوز لازمني طون دو سيريات نخدمهم. الفازات هذم لازمني نعرفهم. فيزيك الباك معناتها لازمك تخدم سيريات خاطر بريسك نتاع الكتاب يجيو مع نفسهم. يعني انا خديته كتشالنج وقت اللي برشا عباد اخرين تشوفوا من اقوى واصعب الغسرات في حياتهم معناها اللي يوصلوا يمرضوا يحدوا مستقبلهم بك الجمعه هذيك اللي في وسطهم ويكاند معناها فهمت. دونك انا نحب نحط اون فالور الفازه هذه اللي راهو الباك ما هو الا ابريتو الجامعه فيها برشا دروس باش تعلموا فيها غسره وكل غسره نتاعهم والله غسره البيرمي اقوى من غسره الباك. المشكله ما مش فاهمين الباك العباد. صحيح. اول حاجه الباك كما قلت انت راهو جمعه نتاع اختبار انت 13 سنه تحضر لها 13 سنه تقرا من اجل الجمعه باش تنجح فيها. بعد نجيو نشوفوا نسبه نجاح في الباك مستحيل توصل اكثر من 40% خاصه في الدوره الرئيسيه. يعني اكثر من 60% من التلامذه ما نجحوش. مش باش نقول فشلوا اما ما نجحوش في الباك على الاقل في الدوره الرئيسيه. تزيد شويه في الكنترول بعدك الكبس وكل. علاش التلامذه اليوم ما همش قاعدين ينجحوا الكل في الباك؟ لانه اول حاجه التلامذه ما يعرفوش يقراو. هذه التجربه اللي عرفتها معناها تو بالضبط اللي هي التلامذة مشكلتهم مش الدروس قاعدة تعاود هي بيدها نفس الطرق متاع التعليم هي بيدها موجودة في تونس كل. أما التلميذ ما يعرفش يقرأ ما يعرفش يريفز يحب يدخل المعلومة ديريكت ويحب يدخل يجيب نوت باهية في الامتحان ما غير ما يفهم الدرس اللي موجود ما غير ما يطبق الدرس اللي موجود في امتحانات في سيريات. والتلميذ لازم يعرف اللي راهو الباك في الاخر شنية ورقه باش تعطيها الدوله للتلامذه بتاعتهم الكل. كان انت فهمت الكور وتعرف تطبقه بالصحيح وتعرف كيفاش تتصرف مع الامتحان تجيبها النوت نتاعك ماهيش هارب. وعلى ذاك فما تلامذه يجيبوا فيه 20 في الباك معناها المشكله ماهيش في السيستم. اما الحاجه الاخرى المهمه اللي تحب تنجح في الباك ما تبداش تحضر عام باك. راهو الخدمه نتاع من المكتب وبعد في الاولى ثانيه ثالثه ثانوي وقتها باش تبني الباز نتاعك. عام باك ما تنجمش تتعلم كل شيء في الفرنسي وتقول لازم نجيب نوت باهيه في الفرنسي. ما تنجمش عامتها تبدا تعلم المات والفيزيك ولا تبدا تتعلم كيفاش تخدم سيري وكيفاش تقعد على الطاوله باش تريفز. هذا الكل حضروا من قبل. اتو تشوف النهار اللي توصل الباك تبدا حاضر. وهذا اللي مشترك فيه التلامذه المتميزين الكل في الباك. دونك اعرف كيفاش تتميز في الباك. وبعد باش تقول لي بالباك ولا بلاش فمش مستقبل ولا ما عندي ما نعمل ميسالش. خذ الباك بعد ولي خمم في اللي تحب عليه. خاطر فما نقطه بربي مهمه نحب نركز عليها. قاعد نقابل في برشا شباب نمشي للزيفينمون كل اللي يستعملوا في الافكار تاع السوشيال ميديا اللي الجامعه راهي للناس الفاشلين الشهاده للناس الفاشلين وكان اليوم تكون وحدك وتحل البزنس نتاعي وكل تو ننجح. رغم أنه يكونوا مش قاعدين يخدموا بالحق على تطوير مهارات معينة ويستثمروا في برشا وقت فيها. ما همش قاعدين يشوفوا في الواقع متاعهم أنه يمشي مع الأفكار هذية كما في أمريكا وفي دبي وغيره. أما همش قاعدين
يتعلموا على الأقل في المهارات الأساسية اللي تخليهم يوصلوا يعملوا فلوس كما الناس الآخرين. كيف تكون عندك هذه الكل متوفر وقتها قل لي أوكي أنا ما استحقش الجامعة ما استحقش الباك، أما مش قص على قرايه باش نقعد نلعب في الدار ونقول I'm building my online business. هي الجامعه الحقيقه تنجم تغزر لها كتيران عباره ماتش باش تهبط تتكون. مثلا الجامعه نحي اسمها كجامعه خاطر اطار بتاع باش تقرا مي معاها برشا حاجات. معناها انا بيرسونيلمون برشا حاجات ما كنتش نعرفهم، ما كنتش معناتها نكسبوزي عليهم، ما كنتش نتعرف عليهم. واصلا غرامي انا شنو نحب وفاش نجم نكسيلي ما كنت نتعرف عليه كان ما في الفاك مع الاتيديون الفلاني مع البروف الفلاني مع الانتراكسيون الفلانيه. معناتها الفاك في حد ذاتها ماهيش جوست كما تحكي معناتها ورقه ودفوار وخذ نوت، لا بالعكس تجربه اللي تنجم تخرج بها ببرشا حاجات مهمين. هذيك عليه هنا في الفاك فما حاجتين ننصح بهم على الاخر. معناها كان عندك الفرصه باش نجم تقرا بلاصه قريبه اقرا، معناتها تبدا فاك قريبه وفرد وقت اعمل لو بون شوا. انا مثلا في التجربه الخاصه نتاعي اخترت برانش اللي نعرف مانيش نخرج منها عالم قد الدنيا كيف ما نقولوا، مي نعرف اللي باش تحلي عيني على دومين اللي انا عندي الوقت كسوا معناتها راحه باش اني نجم نغرق اكثر في الدومين هذاك. معناتها انا اش قلت فاك قريبه للدار، ايزيتكم شراوت جماعه ايزيتكم بحذايا في رينا. انا نقرا برانش في جي تي اللي هي بين بروجكت مانجمنت وديجيتال ماركتينج كل شيء. عندي برشا وقت فراغ اللي نجم نستغله باش نطور المهاره هذيك واحد. تحب ولا تكره الفاك ماهيش بتقريك حاجه مش نورمال وباش تخرجك فورماسيون اللي دمدوم ليفل وحش. معناها لا، باش تكسبوزيك باش تقريك بار موديول 12 ولا 14 ماتير اللي انت بعد ما تاخذ ليسونس تاعك تقول انا باك 60 ماتير لقيتها في 3 سنين في 3 سيمستر انهم انهي 2 ولا 3 ماتير اللي تو باش نخرج منهم اكسبير. معناتها الفاك في حد ذاتها باهيه وتجربه باهيه وتخليك تتعرف على برشا حاجات اللي امبوسيبل كان دروب اوت كيف نقولوا احنا امبوسيبل باش تتعرف عليهم حتى بالانترنت. معناها اكيد وسام، انا ناكد انه الجامعه هي احسن فتره باش تعيشها في حياتك. التو يقراوا في الجامعه باش يحسوها يقول لك تمرميده في الامتحانات والضغط وبعيده على دارنا وكل شيء، اما راهو الفرصه اللي باش تلقاها في الجامعه من شبكة علاقات، تقابل ناس من مختلف الثقافات ولا مختلف الجهات اللي تقرأ معاهم، وعندك فرصة متاع برشا وقت فارغ. صحيح. نحكي هذا في أغلب الجامعات اللي يقرأوا في الإجازة اليوم، غير ممكن البريبا والميدسين راهو عندك برشا وقت فارغ، رغم أن نعرف ناس في الميدسين والبريبا قاعدين يبدعوا يعملوا في برشا حاجات. في الجامعة عندك الفرصة باش تدخل للنوادي وباش تعيش تجارب مهنية. أنه الجامعة راهي ماهيش بلاصة باش تمشي تقرا فيها وتروح. صحيح. انا مثلا تجربتي الجامعيه قريت في الحقوق بعد الباكاليتر اوتوماتيكمون باش نمشي نعمل حاجه اخرى، رغم انه برشا قالوا لي تنجم تمشي تقرا مثلا في التعليم الخاص بزنس ولا غيره، وحتى جاي من جامعات خاصه يعني عروض. اما قلت لا، انا الجامعه تجربه، بعد المجال اللي باش نقراه باش نخدم فيه والا مش باش نخدم فيه هذه حكايه اخرى. اما في الفاك ما كنتش مركز برشا على جانب الأكاديمي ولا أنه لازم ولا الشهادة ولا لازمني نجيب معدل باهي، لأنه ما كانتش تابعة الأهداف متاعي ولا ما كانش نشوف أنه بنستحق أنه أنا باش نستثمر فيها برشا وقت. الحاجة اللي ركزت عليها هي التجربة متاع الحياة الجامعية، تعرف ناس، تدخل في نوادي، تدخل في جمعيات، نتوركينج. بالضبط. كنت نمشي الفاك تقعد في الفاك في البيفات، رغم انه تنفع وما تنفعش، اما تسمع برشا حكايات، فما فرص. وكنت يعني نشوف اي فرصه نمشي نحاول انه باش نشارك فيها ونقيد فيها. والتيتر متاع طالب، صفه طالب راهي تعاون برشا في تونس. الناس الكل باش تحترمك باش يقولوا اتيديون مازال يقرا يلا نعاونوه، يلا نبلكش الحاجه هذه تنجم تفيدو. وخاصه وقت اللي تقرا في الجامعه عندك مساحه للانفتاح على برشا حاجات، خاطر اليوم كنت تمشي تخدم في خدمه توا الانتوراج نتاعك يولي 10 5 عباد تقابل فيهم هما بيدهم نفس الحكايات نفس الهدف المشترك. اما في الجامعه فما روح كامله. فالحاجه الاخرى اللي ننصح بها اليوم الطلبه الكل هي خلي عندك برشا اوبشنز، خلي عندك خيارات. هذايا اللي باش يميزك عن الناس الاخرين، وهذايا اللي باش يخلي ديما عندك الباك اب بلان، باش يكون عندك خطه احتياطيه لمستقبلك.
انا مثلا لو كان اليوم ما كنتش مغروم بالماركتينج، ما كنتش مغروم بالمجال الاعلام بالبزنس بغيره، والا ما كنتش نطور في مهارات معينه في بعض المجالات، واكتفيت مثلا بدراسه الحقوق ونقولوا انا مش مغروم بها برشا ونقرا في الحقوق وممكن ما نجحتش فيها، فهل هذا باش يخلي عندي اوبشنز اخرين ولا باش نكون مربوط كان بمجال معين؟ امانه وقت اللي قريت حقوق خذيت شهاده بعد عندي حاجات اخرى نجم نخدم فيها. النهار اللي سلمت في الثلاث سنين قرايه وسلمت في الشهاده ذيك ومشيت نخدم في حاجه اخرى كنت مرتاح. فاليوم مهما كان مجال الدراسه نتاعك ديما خلي عندك الوقت باش تطور في مهاراتك. فما كما قلنا من قبل نعاودها الاسينشال سكيلز. مثلا وقت اللي كنت نقرا في الليسي ما كنتش مركز برشا مع لونجلي ولا غيره من اللغات، خاطر في الاخر شنو نستعملوه باش نفهم فيلم، نفهم كلمه في فيلم، لونتوراج نتاعي ما يحكيوش باللونجلي ولا بالفرنسي، فما كانش فما الحاجه. جربت 2017 جاتني فرصه باش نمشي لبرنامج تبادل ثقافي في المانيا. فوقتها لقيت روحي بالشويه كلمات اللي نعرفهم في اللونجلي يكفيو، ممكن باش نحكي باش نجاوب بروفا في الليسي باش تقول لي هلو وهاي، اما ما يكفيوش باش نحكي مع انسان من امريكا وانسان من المانيا وانسان من فرنسا وغيره اللي باش يحكي معايا بنفس اللغه. فلهنا لقيت الحاجه وقلت يلا خليني ناخذ الشالنج هذايا، انه في التروازيام وفي الباك لازمني نطور روحي في اللونجلي. وملي كنت نفهم شويه كلمات في تونس نقولوا طش طشين اللي وليت نجم نتفرج نحكي، ولا على الاقل التشالنج تاع انه نفهم فيلم باللونجلي ما غير صوتي تراج بالعربي. وبعد وليت يلا ما نستحقش الكابشنز الكتيبه من لوطه جمله حتى باللونجلي، نفهم باللونجلي اونجلي اللي هذيا حاجه بسيطه ممكن عند اكثر العباد. اما وقت اللي تكون هي قرار مش وتكون هي خيار بالضبط تستثمر في وقتك باش تتعلم، حالت لي برشا افاق. وليت لقيت انه المحتوى اللي ينفع الكل في الانترنت راهو باللونجلي، والمحتوى العربي اكثر الترجمه للمحتوى اللي باللونجلي، فنمشي للمصدر يكون خير. لقيت روحي انه نجم نمشي نشوف برامج البرة، ولا نجم نمشي نسافر ونحكي مع ناس من العالم الكل على خاطر عندي لونجلي. فهذه الحاجات اليوم ننصح بها الشباب. انت تقرا في الجامعه خلي عندك اوبشنز، خلي عندك برشا سكيلز باش ما تحيرش، خاطر كان اليوم تعمل على مجال دراستك كهو نحكي وراه بالطبيعه. الكلام هذايا نحب التنبيه معناه الكلام هذايا راهو مش كلام عام صحيح. مش انت مثلا نقولوا تقرا في مجال ما عندك فيه هدف معين تحب توصل له ومركز فيه 100%، باش مثلا نقولوا تقرا طب باش نقول لك لا دي ما تركزش مع الميديسين، برا امشي سجل في مدرسه نتاع كودينج، وسجل في مدرسه نتاع لغات، وسجل في مدرسه نتاع ديجيتال ماركتينج، وخلي عندك سكيلز. لا نحكي في الكلام هذايا، اسمع كلامي ممكن ينفعك ممكن ما ينفعكش، فلتري بالضبط، فلتري وخليه ديما يمشي مع الواقع متاعك. اليوم كان باش نتعلم مهارات جديده نشوف حاجتي ليها، نشوف اول حاجه القدره، لانه انا قادر باش نتعلم الحاجه هذه ولا انا مثلا باكليتر مانيش قاري برشا مات، ما عنديش ممكن برشا تفكير علمي، ما نقولش الذكاء الاصطناعي هو مجال المستقبل، انا تو باش نمشي نتعلم الماشين ليرنينج وباش نتعلم الديب ليرنينج وكل، فاش نلقى حاجات ما نفهمهمش، حاجات عمري ما قريتهم قبل ما تعاملتش معاهم. اما انا لو كان نمشي نشوف مجال اللي يمشي مع قدراتي ويمشي مع رغباتي ويمشي مع بالضبط ومع تكويني السابق، فهذا باش يسهل لي برشا. فديما حاول انه باش تبني بروفايل كامل. انت في الاخر وقت اللي تمشي باش تلوج على خدمه، ولا كما قبيل كنا نحكيو على انه كيفاش تربح فلوس، وقت اللي يصير تبادل للقيمه بين الحاجات اللي انت تقدمها وبين الحاجات اللي الناس طالبينها فيعطيوك مقابلها فلوس، وانت الفلوس باش تعطيها بنفس البروسيس للناس اخرين. فحاول انه باش تقوي في البروفايل نتاعك. هذه فم برشا افكار ننصح انه باش تسمعوا البودكاست والفما حتى كتاب وتويت متاع نافال رافيكانت اللي هو رجل أعمال أمريكي يحكي في فكرة how to get rich without getting lucky، كيف تصبح ثريا دون الاعتماد على الحظ. خاطر اليوم كي نشوف الناس اللي ما عندهم برشا فلوس ديما نقولوا زهرت معاه في تونس، أكيد فما زهر
اوكي زهر حاجه موجود ممكن هو، اما الزهر وقتاش يكون بالحق يمشي معاك وقت اللي الفرصه تتقابل مع القدره ولا تتقابل مع المهاره. فانا اليوم مثلا نقولوا فما شركه تحب تعمل اشهار المجال المعين، ولا جامعه خاصه تحب اليوم تعمل اشهار السيكسيون جديده باش تحلها. فانا لو كان ما عنديش مثلا المهاره اللي طورتها باش نتواصل مع جمهور معين باش نوصل له الفكره، ولا باش يعطي فيا الثقه انه باش نجم نبيع له الخدمه هذية، ولا اذا انت وصلت تحكي له على الفرصه هذه سيكو بالرسمي بالضبط. ولا انا لو كان ما عنديش جمله القدره انه باش نعمل ديزاين يوصل الفكره ولا باش نعمل تصويره، فالفرصه موجوده تنجم تكون الفلوس موجوده اما القدره نتاعي مش موجوده. فهذي الكل اللي باش يتقابلوا من بعضهم. دونك في النافال رافيكانت شنو اول حاجات اللي يحكي لك عليها انه يقول لك ابحث في جرب برشا حاجات، شوف شنو هي المجال اللي انت تنجم تستعمله. يحكي زاد على اهميه الانترنت والفرصه اللي موجوده في الانترنت اليوم. قاعدين نستعملوا في الانترنت في برشا حاجات اكثر نستعملوا فيها ممكن بنسبه 90% في السوشيال ميديا، في الكونسوماسيون، في استهلاك المحتوى. اما الانترنت الفرصه اللي موجوده فيها اليوم باش تدخل فلوس فرصه كبيره برشا في اي مجال زاد في اي حاجه معناتها بالحق بالضبط فرصه انك تنجم. هذا اللي نرجعوا نحكيوا عليه انه تبادل القيمه. ما فماش حاجه اسمها فلوس من الانترنت، ما فماش بلاصه في الانترنت يوزعوا فيها في الفلوس. اما انت شنو باش تقدم للناس تو يعطيوك المقابل نتاعو جوست في فضاء افتراضي، مش كيما قبل الناس التبادل التجاري كان يصير كان في الاسواق. فشنية الحاجة المهمة اللي يحكي عليها نافال رافيكانت في صناعة الثروة؟ يقول لك فما الستاتيوس، فما قيمتك في المجتمع، فما الاسم غيره مستوى الاجتماعي ممكن، فما الكاش، فما الفلوس اللي تنجم تجيبهم مرة، تنجم ساعات ناس تخطف معاهم يربحوا فك البرومو سبور 100 الملايين وكل بعض الفلوس تمشي. أما الثروة هي الفلوس اللي تبقى تخدم حتى وانت راقد، اللي ما يعبر عنه بالباسيف انكم. واليوم الناس الكل الشباب كي تقابلهم يقول لك لا انا ما نحبش اكتف انكم، ما نحبش نمشي نخدم 8 ل 9 خاطر شنو اللي فاشل شنو اللي عبيد ويحكموا فيا. اما نحب باسيف انكم. الباسيف انكم ما يجي كان بشروط معينه، ما يجي كان في ليفل معين بالضبط، مرحله معينه وين تولي انت راقد والفلوس تخدم عليك مش انت تخدم على الفلوس. فديما بالسياسه على روحك، خذ المراحل بشويه بشويه. في البوان هذا تاخذ المراحل بشوي. انا علاش تو الابيزود هذا بالحق نتمنى انه يوصل للعباد اللي حاجنا باش يوصلوا لهم، اللي هما انا تو نتخيل فيهم العباد في الباك ولا جوست قبل الباك وكلي زادمين على عالم اخر اللي هما انا متاكد ما همش واعيين به، اللي هو الحياه ما بعد الباك تحب ولا تكره مرحله اخرى من الحياه. معنا بالحق عباره عبد شابيتر اخر باش يحلو في حياته اللي هو بعد الباك. خاطر على قد ما انا نحكي معناتها من تجربه خاصه، على قد ما كنا حاطين الباك هذاك هو معناها فهمت، والغسره والستريس هذاك كله راهو مع الباك بشوفه. على قد ما بعد الباك معناتها تجربه اخرى ياسر مزيانه. اول حاجه معناها ماشي نخوف ولا موضوع ياسر مزيانه، اما لو كان تعرف كيفاش تاخذها كوم يلفو معناتها لازمك بالحق تكون مستعد كما تحكي انت معناتها تجرب برشا حاجات باش تعرف روحك في نية حاجه باش تنجح نية الحاجه اللي تحبها. انا والله با مال دو عباد يقراو ليسونس معينه ولا سبيسياليتي معينه وتلقاه اختص ونجح في دومين اخر جمله معناها تلقاه عامل من عشتي انا ايكونومي ونجح في بروغراماسيون ولا موضوع معناها، والا لقى فيوزيون بين الزوز. اما هذا مسار كان ما جرب، كان ما يقرا في الايكونومي دخل مثلا عشان في اي سيك يخي يلقى روحه مستحقين لوجيسيال معين. فهمت معناتها هذا هو معناتها التجربه، وانك تجرب وانك تصدم وانك تحط روحك في الموقف في التشالنج هذاك ياسر يصنع منك حاجه يونيك برشا معناها. بالضبط. وهذه هي البوان اللي كنت باش نتعدى لها، اللي هي واش يحكي لك عم نافال يقول لك الكومباوند نوليدج، المعرفه المركبه. اليوم لو كان نمشي نقرا فورماسيون الناس الكل تجي تدفع فلوس تقراها ولا موجوده بلاش في الفاك، ما نجمش نعملها برشا فلوس. علاش؟ لانه المجتمع ما يحتاجنيش فيها، ولانه انا ممكن تعويضي بسهوله. فلازم ما تكونش رومبلاسابل. بار اكزومبل نقول انا تو تعلمت الجرافيك ديزاين،
الاساسيات، مش نحكيو على الادفانس هذاك موضوع اخر. تعلمت الاساسيات تاع الجرافيك ديزاين باش نعمل بوستر وغيره وباش نعمل منه ثروه. فما 1000 و2000 و10000 انسان كيفي باش يعملوا نفس الحاجه، فهذايا يخضع لاقتصاد سوق العرض والطلب. اما لو كان تطور معرفه مركبه تدمج بين برشا مهارات في انسان واحد، فهذا اللي باش يخليك تبيع، هذا اللي باش يزيد في القيمه نتاعك، ما تتعوضش. بالضبط. لو كان مثلا اليوم انت تولي جرافيك ديزاينر عندك معرفه كبيره بتاريخ الهويات البصريه، تعرف البراندز كيفاش تنجح، تعرف استعمال الخطوط بدقه، تعرف كيفاش الالوان، تتبع في الترندز الجدد، تعرف تعمل حاجات المميزه. على ذاك اليوم نشوفوا شركات تقول لك راني عملت لوجو جديد بقداش من $1000، ولا تلقى جرافيك ديزاينر اللي يخدم خدمه يخلص عليها في برشا فلوس، ولا ولا اديتور، ولا لانه عنده معرفه. مثلا اليوم علاش اليوتيوبرز يخلصوا برشا كونتنت كرييتورز؟ لانه تلقاه انسان واحد يعرف كيف تعلم مهاره الكتابه، كيفاش يكتب سكريبت، وكيفاش السكريبت هذاك يكون يجذب الجمهور، لانه تعلم كيفاش يستعمل المهاره نتاع المونتاج بطريقه صحيحه، تعلم الساوند اديتنج، الصوت كيفاش يكون باهي، تعلم زاد كيفاش يسوق للمحتوى هذايا في الديجيتال ماركتينج. فهذا انسان اللي اليوم وقت اللي شركه تحب تسوق لمنتجاتها باش تمشي للانسان هذا باش تقول له قداش تطلب، ولا باش تنجم تعطيه برشا فلوس. اما لو كان يمكن تعويضه بسهوله فالمجتمع ما يحتاجكش. والحاجه الاخرى زاد تركز عليها انه تخلي المجتمع يحتاجك لمده طويله. فانت لو كان تحب تعمل ثروه وتدخل في مجال بعد عام بشوفها ولا بعد عامين، ف القدره انه باش تربح منه فلوس وفات. العالم قاعد يتطور، فما حاجاتنا قبل 20-30 سنه الناس صنعت منها الثروه وتعدت لجديد. اما قدرتك على التطور والبحث والمهاره اللي حكينا عليها قبيله، اللي هي تعلم كيف تتعلم، كيفاش كي تجي حاجه جديده انت تنجم تعلمها من الاولانيين، بالضبط تعلمها من الاولانيين وكله، تكون من المتميزين في المجال هذاك. فتو تشوف القدره اللي فما مهارتين زاد احكي عليهم. نافال رافيكانت اللي هو قال لك سينافال قدروا بالحق، على خاطر علاش ننصح ديما لجون باش يتبعوه، اختصر ثنيه طويله. فباش نقعدوا نحكيو من هاو الخلاصه نتاع تجربتي. يقول لك قال لك if you can build and sell you will be unstoppable. لو كان انت تعرف تبني منتج، اي منتج قادر تبني حاجه فيها قيمه كما نقول المجتمع يحتاجها، وتعرف تبيع، مهاره البيع مهمه برشا، والتسويق، السيلز، فحد ما عادش ينجم يوقف. على هذايا ركز على خاطر سامحني هذه خاطر معك، خاطر السيلز ماهوش جوست تبيع هذا وتاخذ عليه فلوس. سيلز السياسه سيلز معناتها اللي يبيعوا لك في الكلام نقولوا احنا، ولا اللي يبيع لك في الفكره، ولا يبيع لك في منتوج، ولا ياثر عليك، هذا كله سيلز. انت كي تعرف تبيع تليفون سكو تعرف تعمل برشا حاجات اخرين ما همش جوست فلوس ان كونتر بارتي. لانه فاش تبيع انت تبيع في تجربه، تبيع في حاجه. اليوم وقتاش نبيع للإنسان حاجة ويدفع مقابلها فلوس ونجم نغليله، وقت اللي نلبيله الرغبات متاعه، وقت اللي نلبيله الاحتياجات متاعه. فما شكون يدفع مثلا 500,000 باش نشري تليفون شي يلبي لي احتياجاتي العادية. باش نحكي في تليفون ممكن أي كاميرا 500,000 مليون. تنجم مثلا تشري ايفون برو ماكس 14 برو ماكس ب4 ملايين باش يلبي الساتسفاكشن نتاعك. ممكن انه خذيت اخر تليفون ترندي، خذيت احسن كاميرا، خذيت الحاجات اللي نحتاجها. فكل ما تعرف تلعب على الجانب نتاع تلبية احتياجات الانسان وتعطيه اللي يخليه فرحان، لهنا تنجم تطلب منه اكثر فلوس. شنو المهم؟ يقول لك لو كان قادر انك باش تتعلم البرمجه، اوكي راهو حاجه باهيه خاطر تنجم تصنع بها سولوشنز. علاش نقول مثلا تعلم برمجه في الكونتكست هذايا السياق اللي نحكيو فيه؟ لانه وقت اللي نحكيو على الثروه، نحكيو على اليوم العالم الكل اكثر فلوس قاعده تجي من التكنولوجيا، والتكنولوجيا يصنعوا السوليوشن، يصنعوا
مرة بركة بالضبط يصنع حل تقني بعد يقعد يطور فيه ومع تطوير هذاك قاعده الفلوس تدخل كيما هذا هو اللي قاعد يصير في امازون في اوبر في غيره وفي غيره يا معناتها يحط برشا يفور مره بركه وذيك اللي فور يحط ذاك يقعد يتباع الانفيني بالضبط. المهم تخلق السولوشن لانه اليوم فيسبوك اوبر امازون غيره بداوا بكودات بساط بداوا بكتابه البرمجيه نتاع السيستم هذاك كيفاش باش يخدم بعد قاعد يتطور قاعدوا يزيدوا في فيتشرز جد بالضبط امكانيات جديده في الموقع وغيره فيقول لك اول حاجه لو كان تتعلم برمجه راهو باهي وبعد لو كان تتعلم الميديا فهذا باش يكون يعني التكامل كما اللي قلنا نتاع صناعه الحلول وبيعها وصناعه المحتوى او الاعلام راهو فيه برشا انواع راهو مش لازم تحل بودكاست ولا مش لازم تعمل ريلز ولا تولي انفلونسر بالضبط تنجم تصنع محتوى في مقالات تكتب حتى على الفيسبوك نتاعك ستاتويات الناس وقت اللي تلقى فيها قيمه تو تتفاعل معاها وتبارتاجيها بالضبط فما مواقع اللي تنجم تنشر فيها حتى اصلا في تيك توك يوتيوب غيره تنجم حتى من غير ما تظهر كما نقول قبيله تحط معناها تسجل في الحاجات اللي تعمل فيها حتى بصوتك فتواصلك مع الناس راهو مهم والافكار موجوده كل واحد باش يختلف باش تختلف التجربه باللي كونديسيون اللي نعيشوا فيهم اللي توا وني اكسبوزي على العالم الغربي فاش يعيش والعالم العربي وكما قلت نقيسوا على مقياسنا احنا اللي لا علاقه معناها باللي نراو فيه. الكلمه اللي حاب اقولها اليوم للي جون انه تحمل مسؤوليتك تحمل مسؤوليه مستقبلك. الدوله مش باش تجي تنقذك العائله غيره يعاونوك اما مش باش ينقذوك. فاليوم الحاجات اللي انت تستثمر فيها وقتك من مهارات من انت تتحمل مسؤوليه شنية الخيارات اللي باش تاخذها في حياتك. تحب تقعد تكونكتي وكهو وتستنى في الحل ولا تحب انت تتعب شويه تتمرمد تعمل مجهود باش توصل للحل اللي نتاع الحياه اللي تحلم بيها. وننصحهم زاد انه ديما حط ساقيك في القاع شنو اللي عندي اليوم شنو هي الامكانيات اللي عندي شنو هي الواقع اللي عندي قداش عندي فلوس باش نوصل للمرحله الجايه. هذايا باش يسهل لك واستثمر في علاقاتك استثمر في شبكه العلاقات خاطر ما عادش تنجم ترجع مستحيل ترجع للصفر في حياتك. وقت اللي عندك شبكه علاقات ديما باش تبدا من 50 باش تبدا من 40% باش يدزوا معاك ويعاونوك. صحيح عملوا طلع على باج لسانة على باج فاكنة على باج شنو الاخرى رايين بوعجيجة زاد از كونتنت كريتور عندهم برشا اضافه برشا فالور اجوتي ونعرفش كان لي كور ان لين ديجا بداو ولا في باج لسانة موجودين في البلاتفورم دونك ديجا عملوا طلع غاديك شنو نجموا نلقاو في البلاتفورم؟ تلقى ديكور من احسن البروف في تونس دونك لاميناهم في الليسي ولا في الليسي قاعدين ان شاء الله عام الجاي نخدموا على حلول جديده خاطر كيما نقول زدنا شفنا شنو المشاكل الحقيقيه اللي عند التلامذه وقاعدين نخدموا على حلول ليها ان شاء الله تطلع حاجه باهيه في تونس وفي العالم العربي. جود لاك خويا ربي معاك ان شاء الله من نجاح لنجاح ومن مستوى اعلى الى مستوى ما اعلى. يعطيك الصحه وسامه والله فرحت بالقعده اليوم حكينا برشا افكار مزيانه يعطيك الصحه الفرصه هذه نقعدوا على حاجه اخرى معناتها نجموا نختاروا سوجي خاطر انا نعرف اللي نجموا نحكيو في برشا مواضيع مزيانه ومهمه اون بلوس للجينيراسيون تاعنا خاطر ياسر مستحقين سو جور دو كونتوني وانتراكسيون مع شباب يشبهوا لهم تفاعل بالضبط. اليوم مستحقين جايدنس احنا مستحقين منتورينج انه عباد يعرفوا ممكن اكثر منا شويه يعاونونا. نحن اليوم جينا لهنا مانيش دي اكسبير كملنا الاستاج الكل في الحياه وجايين باش ننظروا عليكم لا فما حاجات انا تو قاعد نعيش فيهم معناها نحاول انه باش نبارتاجي معك تجربه. فما حاجات اللي سمعتهم من ناس اكبر مني في التجربه ولا في العمر وربحت بهم برشا وقت. فهذا هو كيفاش تعامل معناها مع الافكار الجديده اللي نسمعها. ديما نسمع برشا نكونسومي برشا محتوى انا بعد نعمل الغربله نتاعو شنو اللي يمشي معايا شنو اللي ما يمشيش معايا شنو اللي يجي بوست في رايم بالضبط شنو اللي يجي بوست شنو ما يجيش حتى ذي في صناعه المحتوى. فما كتاب اسمه ستيل لايك ان ارتست تسرق كالفنان يقول لك راهو الفنانين الناجحين ما يصنعوش حاجات اما يسرقوا. دونك الانسان اللي يعرف يسرق هو اللي يعرف كيفاش
يستفاد من الحاجات الموجوده كله بعد يركبها بالستايل نتاعو. كما اكزامبل السين معناها يقول لك التقليد فن ماهوش اكيد. وقتاش تقول لي سرقت لي حاجه نتاعي عملت لها كوبي كولي جبت امان. لو كان انسبيريت من الفكره نتاعك وطورت وبدلت فيها وزدت فيها البصمه نتاعي كل فباش يكون هذا كاينه انتاج جديد. فما كتاب انا ننصح به اسمه From Zero to One. Zero to One هذا اول ما بديت الكونسيبت تاع الستارت اب في امريكا ديجا كتابه ما تخرج في اول الألفينات شويه. يا شنو From Zero to One يحكي على الانوفاسيون. ما تفهم الفكره اللي تبدا من الصفر ما تبدا فكره مش موجوده وتتخلق هذيك سي لينوفاسيون. فما لينوفاسيون من ا لان ما كيفاش انت كانت فكره فما واحد تبدا فما 2 3 4 ما 2 3 4 كل واحد واللينوفاسيون نتاعو. باهي يا سيدي جماعه التالي البروديوسرز يحبونا نكملوا ان شاء الله تكون الحلقه عجبتكم. يعطيكم الصحه. تلقاونا فيرسيون اوديو في سبوتيفاي ابل بودكاست والله يعطيكم الصحه كيف نكون وصل للحظه هذه بعد الكلاب الكل والله تستحق. لا لازمهم يوصلوا لازمنا نبوستيوهم باش يسمعوا الكونتوني هذايا. وهذا هو المحتوى اللي ينجح. شنو اليوم مثلا ما نحبش تحل الموضوع جديد. اليوم مثلا كان تشوف شكون كيفاش تنجح في اليوتيوب بار اكزومبل كيفاش تنجح في اي منصه نتاع محتوى انه تخلي الناس يوصلوا للاخر. مستر بيست اليوم كان نشوف شنو هي الحاجه اللي خلته ينجح مش العناوين فقط وكل اما لو فات انه الناس تتفرج في الفيديو من اول ثانيه لاخر ثانيه يتبعوه الكل. الاتنشن ريت بالضبط الاتنشن ريت. فهذه الكي بي ايز ولا هذه الحاجات اللي تخمم فيها اليوم كي تحب تصنع محتوى. قول الناس باش يتخلوا عليا في اول دقيقه دقيقتين تسمى سلكتك دقيقتين. اليوم راهو الاتنشن في العالم ولا ب5 ثواني 8 ثواني معناها هذوما كان العباد بعضهم يضيع تركيز. هو ديجا اخر نصيحه نقولها قبل ما نخدموا احنا توكي بدينا ندخلوا في تيك توك ونعملوا في الريشيرش نتاعنا على كيفاش نجموا نعملوا كونتوني واحد معلومه اللي هي بسيطه مي هيوج على الاخر. معناها يقول لك انت باش تاتيري ولا تشد بلوتو اللي قاعد يسكرولي اللي نجم يزابيك بضربه هكايا عندك 0.8 سكوند. 0.8 سكوند انت فاش تجسدها في التصويره في اول كلمه في اول ساوند في اول ترانزيسيون اليود ما يعملك لازم ديريكت لازمك تشدو. يعني انت في تشالنج مع 0.8 سكوند اللي من بار مشي تعين كيفاش انت تنجم تشدو. يعني في العصر نتاع الشيء هذا حسب المود نتاع العبد. او احمد محسن نجحت رغم انه بدايه رغم انه الحاجه الضحك نتاع احمد محسن وكل قبلها فما جملة طويلة متاع يا اسطى أنا عندي صاحبي زعلان وعايزين نفرحه وكل في الآخر يقول له أبشر حتفرح. أنتي والأودينس قديش قالك بعد ساعات تلقى واحد نلقى أي فيديو نكمله للآخر ساعات نبدأ مزروب لازمك الترانسيسيون أنتي والمود نتاعو حاسيلو. تلقاونا كما قلنا لي بلاتفورم اوديو الكل معنا سبوتيفاي ابل ميوزك جوجل بودكاست بلاش للناس اللي تحب على البلاش. سينو فيرسيون فيديو كامله في يوتيوب وفيسبوك. سينو في every social media تلقاونا وتلقاو الابديتس نتاعنا. هذا كان TMN Talks بودكاست. انا اسامه حداد ضيفنا اليوم ريان بوجاجه and see you في النكست episode. Peace. Thank you.